السلام عليكم، راه واجد المردوم تاعنا اللي كنا نوجدو فيه. دوك نرموه يقعد ساعتين فوق النار، فوق الجمر. عندنا الدجاج هذا farci باللحم، وعندنا دجاج farci بال dinde وال fromage، وعندنا هذا الدجاج اللي فارسيناه بالروز، الدرسه تاع الروز، وعندنا هذا الدجاج اللي فارسيناه بالدرسه تاع القمح، وعندنا هذا الدجاج اللي فارسيناه بالدرسه تاع التشيشه تاع المرمز، وعندنا اللحم ان شاء الله خروف وعنزي. هذا ان شاء الله درك ساعتين فوق النار يولي واجد ان شاء الله. كي يرجع يوجد ان شاء الله. هذه هي النار تاعنا راهي واجده، جمر تاع حطب تاع الزيتون بلوط. او هابط الدجاج تاعنا هذا، نحطوه في الحفرة هذه يطيب ان شاء الله مده تاع ساعتين ونجبدوه ان شاء الله. راه كي يطيب نرجعوا لكم ان شاء الله. الله يبارك. طاب الدجاج تاعنا، مرحبا بكم. طلع طلع، هاو الدجاج farci يا داير حاله. بالعقل بالعقل بالعقل، عاود جبد الساعة زيد. الله، طلع طلع ما شاء الله. الله يبارك. حبس حبس. صورني معك، صورني. هاو مينا وجد عندنا كاع الدجاج هذا ال farci. هذا هما الدجاج، انواع تاع الدجاج اللي درناه لكم ساعتين بالروز، كلش راه طايب ما شاء الله، مردوم. مشتريهم يستناو، مرحبا بكم. مردوم طاب على الكلام، طاب روعة. هذه مدة تاع ساعتين. ها هو واجد. عندنا الدجاج farci باللحم، عندنا الدجاج farci بال dinde، عندنا les cuisses، عندنا الدجاج farci بالروز، عندنا الدجاج farci بالقمح، عندنا بزاف انواع تاع الدجاج. عندنا اللحم خروف، عندنا اللحم تاع جدي، عندنا بوزلوف، عندنا ال dinde ما شاء الله. طلع يا رؤوف، طلع طلع ما شاء الله. هذا هو هذا الدجاج تاعنا هنا، هذا farci بالقمح وهذا farci بالروز. عندنا les cuisses.